شيء عظيم تحمل معنى الكمال والجمال، تدينا 4 دالة على رقم 5، اليوم الخامس اللي يتخفى داخل الأقطار بشكل مادة، المتخفي بشكل أقطار مادة سوداء 10 أقطار بين كل سماء وسماء. عندما نعي مقاييس الذرة بنضرب هنا 7 في 10 تدينا 70 ذراع إلى أعلى وإلى أسفل. ستة، أول الأزواج وكنتم أزواجا ثلاثة. أول الأزواج اللغوية من خلال النطق اللغوي، لأننا لو علمنا رقم 1 كنا علمنا 2 أم الأزواج، ولكننا علمنا من 6 دلتنا على 2 حتى نعي أنت عديت من رقم 1 إزاي؟ إيه اللي ناقصك من رقم 1 حتى تدخل على 2؟ وعندما دخلت على 2 هل اقتنيت رقم 1 قانون الفلك أي نواة الوحدانية أي بداية علم الوحدانية زغرث لنا لها بداية يوم ب1000 بداية اللانهاية عادين فرادى ووفود؟ ومعديين من هذا المقياس. 6 وكنتم أزواجا ثلاثة، هنا اكتملت بالمئوية عندما تحط رقم 6، ورقم 6 ده يدينا 1 كمفتاح لأزواج، يدينا رقم 1 لأن لا تتكامل عناصر الذرة إلا من خلال الثلاث، و3 زائد 3 يساوي 6. نواة الأزواج 3 3 3 3 3 وعدة خواصة. يبقى رقم 6 ادانا ده رقم 1 لأول يوم في ال7، لأن بنرى بعده 7 المثاني. سبعة سماوات و7 أراضي. بما يسمى بالعلم الحديث طب لوبيا وطب لوجيا. الثقل والثقل المضاد. الثقل عندما نقيسه كثقل بنبدأ بذرة الأرض، يليها 6 وهي يساوي 7. هذا ما يسمى الثقل. والثقل المضاد يرتقي، ومضاد لأنه أثار انفجار كوني أدى لما يسمى تنافر العناصر وتكامل العناصر وفصلت، وبناء عليه لا تتجاذب بعد مادة معينة بعد معين، لا تتجاذب المجرة بهذه الذرة تؤدي إلى انقاص وتروح تتكون في مادة عنصرية أخرى إلى أن تصل للقمر والشمس وهكذا. العلوم الذرية عرفتها من خلال المعارج والمقاييس. الثقل والثقل المضاد. الثقل بنرى 7 و7. عندما ترى هذا الثقل وتريد أن تقيس بعده القطري كقطر بتعطيه شكل هلال كده زي مظلة،
وبتحط بعدك كيلو، مش لازم تجرب في حاجة، وقبل ما تبدأ تجربها هتعمل زلزلة كونية وهتهرع الناس. أقوم أحط لها منبئات وبدايات وهجايص وملهاش لازمة. ما احنا نقدر نجسد أي معادلة نسبية في لواقع رياح تعطينا المعادلة الكونية، مش لازم نهزها ونجيب كده وكده علشان نحس احنا غير قادرين على أي شيء. تقوى الله، تقوى الله بقانون العلم المضاد، تقوى الله. فبنرى هذا الثقل يعطينا قطر حتى يحمل هذا الكيلو. هذا الكيلو بناخد قطره عندما يحمل بمقياس معين عبر لواقح الرياح من خلال هذا القطر، وبناء عليه عملنا باراشوت لنا ماذا فعلنا وكيفية إنجاب علم من خلال هذا الباراشوت اللي يشكل هلال ينتهي بالذرة أي الثقل يشكل هلال المثلث مقياس. عندما نؤمن بهذا المقياس سنعلم أنه بداية اللا نهاية في هذا الباراشوت. شوط شوط فبنرى القطر من خلال الكتلة. هنا وقسنا الكتلة بعدها كقطر، يبقى علمنا أن فيه كتلة تشكل ثقل، والثقل المضاد اللي تم انفصامه بقانون فصلت تفصيلة من الذرة حتى المجرة الكونية، وشرحت كيفية تفصيلها المتجدد القائم على الفصل والوصل مع مراعاة الديمومة الدائمة مع وجه الله سبحانه وتعالى، نعي كيفية تجددها وحراكها، ونحن من يعبث فيها ونضلل أنفسنا بأنفسنا إلى أن بقيت أنا ضال في ضلال أعلم كيف وكيف وكيف من الله وأنتم تعلمون، ووجب علينا أن نصلح أنفسنا لأننا من فعلنا بأنفسنا هكذا، والسبب هو الجهل اللي من خلاله بنتنافس علميا حتى نقضي على هذه الذرة المستفحلة اللي انفجرت في المجرة وبقت زلابية، المسماه بالجهل المضجع اللي أنجبته قرية مهيطل اللي من بني طيل، مدينة الجهل المضجع أي مهيطل. فعندما نرى السبعة المثانة ونقيس بعلم الطب لوجيا، ما هو أي شيء تضرب فيه لوجيا تلاقيه يا أخي على طول جري في اللوجية كده بقى لوجيا. إيه أصل أنت فهمت الليلة وهنشتغل، بس في شغل أعظم على الترابيزة، لأن التنافس سينجب وسيريح. سيعلم المدير كيفية الإدارة والعامل كيفية العمل إلى أن يرتقي للإدارة، وسلم إلى أن نصل لرئاسة مجلس الإدارة، وهذا دائم لمن يسعى عليه كمثلث. رقم 1 الأقدام عمالتنا، رقم 2 أولي الأمر إدارتنا، رقم 3 من سيوجهنا علماؤنا. فين البحث العلمي؟ فين التربية والتعليق؟ ما هي نازلة فين في ايه يا عم؟ في ايه؟ ازاي انت عناصر حكومية وقاعد بالإيجار وتقول لي ده انا عايش بالإيجار ويا دوب اقدر اطرطر؟ انت تعبان. امال ايه ده كله والارض دي كلها؟ ما نعمرها يا اخي بالعلم، ما نتكاتف ونتكاتف عن علم حتى ننجب بقى خير جند وخير زرع وخير ما يقال وخير ما يؤكل. يا أخي ما هو أصلك هتفوق وأعلم كيفية فوقتك من الله، ولكن ستيب باي ستيب، شوية شوية بالهوادة.
ولكن للهوى ده مقياس، لأنك وجب أن تعلم بقانون، وجب أن تعلموا أين الحق ومستحقيه، يا أهل الحق ويا أهل اللب ويا أهل العلم. 7 السبعة المثانة بقانون الطب اللوجيا يقول لك الكتلة الوزن المضاد، والكتلة الثقل المضاد. وبناء ما هو لقينا بلبل عظيم بيجرد على الشجرة بعلم يسمى الطب اللوجيا، وبناء عليه نحن نوضح لأننا أخوة. وهذا أخي في الله أعلمه أن الكون وضع بداية للا نهاية، وهذه الذرة حينما تنهار بالشكل اللي بنتوقعه ستنهار منظومة كاملة، لأنها مقياس. وعندما يضعها الله مقياس للانهيار بقانون كما بدأنا الخلق نعيده ولا نتدبر إلا أكل الصحف، يا أخي هي الصحف تقفل من خلال تاريخ الميلاد فقط، ولكن عندما غرسها الله وضعها للدوام إلى أن تعي أنها دائمة من إحياء لإحياء لإحياء، ومن إحياء ضئيل إلى أعظم إلى أعظم، وعندما تعي يعظم ويبارك ولها معادلات. يا أخي تقوى الله في الطب اللوجيا حتى نصل بالطب اللوجيا بسلام، لأنها كلها لوجية، ولا بد أن نعي إلى أين بالمقاييس الكونية، وليست التنبؤات أو ما نرى فلك أو ما نرى إلى هنالك. ولكن وجب علينا أن نعلم أنها وضعت بداية للا نهاية من خلال العلم اللي بنوضحه، لأنها ديمومة إلى أن نعي أننا كنا لا شيء في دائرة مفرغة إلى أن بقينا شيء، وبعد شيء كان بني آدم أو حمار من بني حمير أو بني جلف أو بني طور أو بني أيا كان بنيه، لأننا أبناء، لأنها أزواج، والوحدانية لله. فعندما نعي أن الفناء لما خلق من خلال العناصر الذرية المترتقة من وإلى، فعندما نتفق على مقياس سيكون هو المقياس، فلا بد أن نعي أن بداية الخلق وإعادته عندما جسد لنا أخانا في الله البلبل المغرد الرجل الصالح. أرى بلبل يرتدي قميص أبيض مزكش، حاجة كده ما شاء الله، نظارة يكاد أعر كوباية من القراءة والتوغل عبر ناسا وفاسا والتركيز عبر النجوم ومعاق ويتوغل داخل هذه الإعاقات ويجاهد حتى يرى لنا مقاييس كونية عظيمة. ولكن يوجد شيء من الخلط وبناء عليه نحن نتكلم من خلال المواصفات وليست الأسماء، حتى نكون دلائل لبعضنا لبعض ونتحد على العلم مع مراعاة الكومبليزون خارج الكمام، حاجة كده سوبر جرافة، حاجة شياكة ما شاء الله. بلبل عظيم خير هدهد يغرد على شجرة آدم اللي غرست بأيد الله وبوركت من بدايتها أي جذرها المؤدي إلى اللانهاية بقانون أتزرعون أنتم أم نحن الزارعون. فعندما جسد لنا أخانا في الله الهيكلة الكونية بهذا الشكل، شكل سباعي كده وشكل ثماني، بيشكل المنتصف بهذا الشكل 7 فوق و8 تحت، ووصف لنا المقياس الذري اللي يشكل النقطة الميتة المنتصف اللي فيها ومنها وإليها البداية، لأنها تعمل هكذا. إيه ده؟ انفجار النجم جمع نجوم،
لأنه محرك يعمل بالدفع الذاتي، ونحن من عبثنا بالطقس وهيئ لنا وشبه لنا، ولكن المقاييس تقول لك لا خوف، لا خوف لم يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، وكله بأمان وبخير، كله في التمام، كله في التمام، كله في التمام، وكل في فلك يسبحون، لا يضل ولا يضل. ولكن أرقامنا إحنا اللي بتضل وتضل، ونحن أولي الأمر اللي من يضللها ويهديها، وبناء عليه سنهتدي كنفس وجب هدايتها. فيا نفسي يا خير بلابل تغرد، نرجو أن نتحد ونتفق على علم عن علم حتى نعي أين وكيف المضاد. فعندما جسم لنا أخانا الفاضل أعطانا هذا الشكل اللي بيدينا مثلث بالشكل ده 7 ويا 8 هنا. هذه الرسمة بتعطينا 87. ال7 دي عندما كانت وجهة نظره في الخلق الكوني أنه يدور هكذا هكذا، فهو يدور هكذا من خلال الحركة الذرية، لأن النقطة الميتة اللي بين 7 وأسفلها 8 عندما جسم لنا، فعندما وضع لنا أخانا الفاضل الدكتور من خلال العلم الحديث المسمى بالطب لوجيا، وضع لنا مقياس يشكل لنا هذا الشكل 7 ومرادفها 80. فالمنتصف هنا بنرى مقياس الذرة، على سبيل المثال هذا المقص سنوضح عليه النظرية القائمة على ما يسمى علم الطب لوجيا اللي ألقاه أخانا الفاضل، وبناء عليه بنتحدث، لأن ما قاله يسمعه الجميع وما نقوله يسمعه الجميع، ووجب علينا أن نتفق وأن نختلف، لأن الجميع يشكلهم لنا أهل، وكما يسمعون ويرون العلم بما يسمى، والعلم المضاد إلى أن يكون شاهدا يوم يشهدون ويرون ما يفعلون من خلال الحكم، لأنهم من يحكمون على ما نقول إن كنت أنا أو هو أو غيرنا، وهم يكونوا أصحاب القرار اللي يشكل لنا لقاء وإصحاب قرار ليشكل رد، لأنهم هم الحكم بيننا. وبناء عليه نحن نضاهي علميا من خلال قانون المثلث بما يسمى العلوم المعاصرة، وبناء عليه بنرسل لأخانا الفاضل الدكتور هذه المعلومة يوجد بها، هي قائمة علميا بشكل علمي بحت ممتاز، ولكن به معادلة نسبية بقانون النسبية وليست بكبرى، حتى تتعدل المفاهيم، لأن الكل يسعى في نفس الطريق ولكن ينقصه الحرف أو الرقم. الحرف يا إما يحرف إلى هذا أو ذاك، والرقم هيعطيه معادلة من هنا إلى هناك، وبناء على ما سمعناه من هناك وجب علينا أن نطمئن العالم، لأن في هذا النبأ شيء يضني قلوب الأمة من خلال الانشطار الكوكبي. الذرة عندما تلتقي بالمجرة أي مذنب عندما يلتقي بكوكب الأرض
يؤدي إلى هزة كبرى وإظهار وطلوع مغربها من مشرقها ومشرقها من مغربها، ويعني بالمعنى البلد الأوضح المصري قلب الصينية يعني. وبناء عليه وجب علينا التوضيح، لأنه أمر مهم للعامة وللعلماء كمعادلات، حتى لا يقيموا عليها علوم ستنهار من خلال خطأ المعادلة النسبية. ومن هنا نقول حتى تكون بداية التصحيح وليست بداية الإصرار على الخطأ. فوجد لنا شكل سباعي وثماني، والحركة الذرية من أعلى إلى أسفل. فعندما وضح لنا أن هذا المقياس متساوي، وفي المنتصف الذرة الذرية اللي هي سر إنجاب هذه السبعة وهذه الثمانية اللي جسدها علينا هذا الدكتور الأخ الفاضل. فبنرى أن هذه الذرة تشكل لنا النشأة الأولى من خلال الثلاثة عناصر زوجين الرتق زائد ذرة النار، أنجبت ما يسمى سبع سماوات وسبع أراضين. السبع أراضين يشكلهم لنا الثقل، والسبع سماوات يشكلهم لنا الثقل المضاد اللي يشكل حيز بشكل غلاف جوي أكبر حجم حتى يحيط بهذه الذرة بشكل نواة بين السبعة والثمانية. فعندما رأى الذرة الذرية تدور بهذا الشكل، توقع أن الكون كله سيدور بهذا الشكل ويعطينا مقياس ما يسمى بالخسوف، اللي هو يشكل لنا صراط مستقيم بعد موحد للكواكب، اللي بيشكل لنا النشأة الأولى عندما بدأت هذه الساعة، عندما نعي أن هذه الكواكب تشكل عقارب ساعة، وأنها الساعة ونحن بداخلها، وعمر ساعتنا فيها عمر بعوضة، بيكون لنا مقياس ومن خلاله بنوضح هذه المقاييس. فهذا الثقل الثقيل وهذا الثقل المضاد المسمى بثقل مضاد أنجبتهم هذه الذرة الذرية القائمة على زوجين رتق زائد ذرة نار، وزوجين الرتق يشكلوا زوجين متشابهين متنافرين، وعدت أزواجهم من أول النبات مرورا بالضفادع بالقمل ببني آدم ببني ديناصور ببني مرج من نار ببني إلى أن تكون مصفى بشكل الثوب الأبيض. فهذه الحركة الذرية عندما رآها من خلال حساباته القائمة على حسابات الغير، أثمرت إلى أننا نستخدم، لأن استخدام القرآن ممكن نستخدمه في الصح وفي الخطأ، وكلاهما صح من وجهة نظر المتلقي، ولكن أين نفعهما؟ هذا هو بيكون المقياس، هل البشرى أم؟ ولكن وجب علينا المصداقية، والمصداقية تقول أن هذا الحدث اللي سوف يحدث في كام 21/3 لن يحدث هذا الشيء، لأنها توقعات ليس لها من مقاييس كونية وليست نسبية، وإن كان لها نسبية عندهم ففيه معادلة خاطئة، وبناء عليه وجب أن نعي أين هي حتى منها تكون بداية اللانهاية تفاهم. فعندما شبه لنا أخانا الفاضل، شبه لنا هذا المقياس وطي السجل كما طي السجل للصحف ويطويها طي السجل للصحف. طبعا هو يطويها كطي السجل للصحف من خلال أبعادها،
وكل يوم يشكل صفحة الأرض، صفحة القمر، صفحة الشمس، صفحة النجم، وهذا يشكل يوم ويشكل لنا أحياء كونية دالة على رقم 55,000. وكان لنا النجم والمادة المفرزة من خلال مواده عندما ينفجر وتسمى بالحديد مقياس، إلى أن نعي أول الأزواج الثلاثة اللي هي الست سماوات الدالة على السبعة اللي هتشكل لنا بداية العلم بالسبعة من خلال ال7 أيام تكون لهما مقياس ك7 سماوات 7 أراضين أدا زوجين، لأننا جينا في وادي الأزواج وهنمسك الواحد نفتح بوه الواحد بتاع هذين السبعتين ال7 أيام، لأن هذا الواحد يشكل واحد في وحدانيته وعدة عناصره. هذا هو المقياس عندما نعي رقم 1 و2 كرقم 1 يعطينا نواة الوحدانية، و2 نواة الأزواج، و3 مفتاح الأزواج، مرورا ب4 أول الأزواج اللي هي الكواكب اللي هو اليوم اللي قابلنا، 5 سنرى بعد اليوم 50,000، 6 أول الأزواج اللي ستنجب هذا الزحف الأعظم الذري المجري الكون البشري، 7 السبعة المثانة اللي سنجوب عبرهما، 8 حملة عرش الرحمن لأن بها 8 أبواب وما أدراك بين كل سماء وسماء 10 أقطار، 9 وجد من يسعى من أنفس ترى وتبصر وتعقل، 10 قال له تفضل تكامل نواة المنظومة الرقمية، بورك لك في وحدانيتك كذكر، وبورك لك في وحدانيتك كأنثى، وبينكما مثلث الحرم الثلث والثلثين يكون بينكما مقياس. فعندما طواها طي السجل للصحف أخانا الفاضل الدكتور طواها هكذا، 7 طواها على 8، ولكن لم نعي أن الانفجار قائم على ما يسمى بالتمدد إلى أعلى وإلى أسفل، لا ينطبق هكذا ولكن يدور هكذا بشكل اسطواني ويعرض بشكل عمودي. أعطانا زوجين اسطواني وعمودي، وبناء عليه انت حسبتها على العمودي أنها ستشكل عروج ودرك، واسطواني على أنها هتلف، ولكن عندما تعي كيفية الحركة الاسطوانية من خلال علوم مثلث نواة الذرة الحركية الغير مخلقة، مرورا بما يسمى الرواكد اللي بتحمل من لواقح إلى أن تأخذ نوع الأمر بالتكوين، يكون لنا هذا المثلث مقياس. فعندما طواها طي السجل للصحف أخانا الفاضل طواها هكذا، 7 دخلت على 8 جت لنقطة الصفر، أي بداية الخلق. بس ما حسبش إن الصفر بيزداد وينجب، لأنه تكون من ما يسمى لواقح رياح إلى أن جسم صفر وسينجب 1 و2 و3 بداية اللانهاية. فعندما نتدبر سنحسب ونقيم حساباتنا على مقاييس كونية لها معادلات نسبية بحتة الجميع يعيها لأنها أرقام، ولكن لكل رقم علمه. فأرجو أن يكون أخي الفاضل خد باله من الحركة الذرية الإسطوانية كدورة لليل والنهار، وذرية بشكل عمودي، وكلاهما حركة دائبة أي متجددة بقانون الترتق المترتق، ومتجدد ودائمة مع وجه الله، لأنه يشكل هذا الظل ويتكاثر بقانون إنا أعطيناك الكوثر، حتى يكون لنا الكتاب المطوي طي السجل للصحف كما يشبه لنا من خلال العلم اللي بنقيم عليه متشابهات دون معادلات. هنا نقع في الفخ
ولكن المتشابهات تحمل قانون له معادلات رقمية ومسميات حرفية دالة على ما أنجبه هذا الرقم حتى تعي الأسطوانية والعمودية، هذين الحركتين الزمنية والذرية. الزمنية تشكل الأسطوانية والذرية العروج.